الجزائر ولا مرة في حياتها يعني صدرت لكم الارهاب، والا استقبلت ناس ارهابيين في الوطن في الجزائر وسببت بها مشكل امني للمغرب. ولا يوم بالنسبة لاشقائنا في المغرب صدرنا لكم مخدرات، ولا يوم صدرنا لا يوم استنزفنا من اشقائنا واحبابنا في المغرب بنزين ولا مازوت ولا اي شيء، ولا يوم فرغنا les supérettes نتاع اشقائنا في المغرب من المواد الغذائيه، سكر او زيت. ولا الجزائر عندها افكار توسعيه. بحياتها الجزائر ما تشوفوا منها الا الخير، وما كنتش رايحين تشوفوا من الخير. وتهمتوا وقت من الاوقات وردينا عليكم جنرالاتنا بانهم كابرانات. فاليد نتاعنا راهي ممدوده لاشقائنا للشعب المغربي محكم، ولكن احنا عندنا ثقة في الشعب المغربي، يحب الشعب الجزائري، وما بيناتنا الا كل خير ونتمنى.